السلام عليكم. فران ايتيمات ديال تركيا، la marque ديال تركيا، فيه باقي جديد مزيان. هذه ديال الوقت، هذه ديال الدرجات شحال بغيتو في الحرارة، وهنا الفوق والتحت فيه البوله والفرفاره، فيه البطانة ديال الفرفاره. هادو طلامط معتبرين لعشاق الاناقة، صالون ديال التضخيم، تفريشه رائعة فيها الصقلي. هذه صالون كبير، ملبوسين باقين جداد، ملبوسين يعني كنعطيك العبار ملبوس، يعني ديال السداري ما فيهش، فيه لاستيك. كاين 4 متر ملبوسه، يعني قياس جوج سدادر ملبوسين مجموعين هكا بجوج. كاينه الطلميط الثاني تيلبس 2 متر، والطلميط الثالث 2 متر، والطلميط الرابع 2 متر، والطلميط الخامس 2 متر. يعني الطلميط الاول راه كيجمع جوج سدادر 4 متر، المجموع 6 السدادر 2 متر، يعني صالون كبير تيلبسوا 4 متر، يعني جوج سدادر 2 متر في 2 متر في 2 متر في 2 متر في 2 متر، 4 ديال 2 متر وواحد طويل ديال 4 متر. هانتوما الطلامط كي دايرين روعه روعه، ما غاديش نشكرهم لك ما شاء الله، يعني الصالون مبهج. حنا عاد عندنا الاضاءة يعني قليله، ما عندناش الاضاءة بزاف، حنا عندنا الاضاءة غير ديال التليفون. معاهم 11 مخده كبار ديال المتر، راه يعني 90 فاش كيكونوا خدادي كبار، راه فعوض جوج خديات ديال 70 كتكون فعوض 3 الخديات 70 كيكونوا غير جوج خديات ديال 90. هانتوما لاحظوا، ها واش هو السداري 2 متر، ها جوج خديات كبارين، هذا السداري 2 متر، المجموع ديال الخدادي 11 كبارين ما شاء الله. هادو تزيدوا لهم les cale-dos يجيكم يا سلام. اللي بغاهم 06 41 67 33 95 بالي قبل ما يسالي، وان شاء الله باذن الله كل شيء غادي يفرش. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا، ارسال الى جميع المدن. السلام عليكم اختي، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ هانيه، نتمنى اختي ان شاء الله تكوني بخير. هافاك اختي لوحي لي هاد ال batteur عندك في القناة، ها هو اختي مولينكس، ها هو خدام مزيان، داكشي رفيع في الدرجة الاولى والدرجة الثانية. ها هو اختي، انا اختي غادي نخدمك باش تشوفي. بسم الله. هانت اختي كيطلع البيض ويطلع اختي la crème fraîche من داك الرفيع. اللي كان اختي مهتم يتصل بيا. ها هو اختي باقي مزيان. ال batteur اختي الثمن ديالو 2400. ها هو اختي هما راه دايرين كثر، مولينكس راه معروف الثمن ديالو. عندي كذلك اختي هاد الكوكوط، ها هي غزاله نقية من داكشي رفيع السيترو. ها هي اختي la marque ديالها ديال برا 18/10. ها هي اختي، ها هي اختي الجوانب ديالها، ها هي اختي نقية وكلشي. ها هي اختي الغلاقه ديالها، ها هي، ها هي اختي من النور شتيها. ها هي اختي نقية من داكشي رفيع ديال برا ماشي ديال هنا السيترو. ها هي اختي la marque ديالها السيترو ديال برا ستانلس ديال la marque ديالها، كنقول فيها 400 درهم، قابله للتفاوض واحد شوية. السيترو نقية الداخل ديالها، ها هو، ها لا برا ديالها، نعاود نصورها لكم. ها هي اختي. التليفون ديالي 06 18 22 08 28. اللي كان اختي مهتم يتصل. شكرا اختي بزاف. انا كنتواجد في الولفه الحاج فاتح. يلا اختي شكرا بزاف، الله يخليك. عندي اختي كذلك هاد الطيسان ها هما ديال القهوة كحلة، ها هما noir زوينين، فيهم اختي 6، كنقول فيهم 50 درهم ديال برا اختي ماشي ديال هنايا. ها هما بالحديده ديالهم اختي، هما الشكل ديالهم 6 ب50 درهم. عندي اختي كذلك هاد البريد الصغير، ها هو اللي بغاة، اللي كيشرب مسوس ولا شي حاجة، ها هو اختي، ولا اللويزه ولا اللي كان، ها هو اختي، ها هو كنقول فيه 40 درهم، كيجوز جوج كيسان 3 الكيسان ديال اتاي ولا اللويزه ولا ليبطون اللي كان، ها هو اختي 40 درهم. عندي كذلك اختي هاد الطباصل، ها هما 4، ها الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها هو كيف ما كتشوفيها في واحد اللعيبة هنا شوية، ها الرابع، ها هو اختي الرابع حتى هو، ها هما اختي 4 20 درهم الواحد. ها هما اختي ديال المسمن، البغرير، كيكة، اللي بغى يحط شي حاجة، ها هو اختي العبار ديالهم باش يبان مزيان. ها هما اختي فيهم 4 اللي بغاهم حتى هما. اختي عبار واحد 4. وشكرا اختي بزاف. واللي كان اختي مهتم يتصل، نعاود التليفون ديالي 06 18 22 08 28. انا كنتواجد في الولفه الحاج فاتح. يلا اختي شكرا بزاف. السلام عليكم صاحبة القناة، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ نتمنى يا ربي تكوني في صحة جيدة. انت اختي الله يرحم ليك الوالدين، حطي لي هاد الطبيصلات ديال الحلوة، ها هما بغات تبيعوا مولاتهم، ها هما اختي، ها هما باقيين نقيين، ها هما شتيهم، ها هما اختي، هادو كدير فيهم الحلوة، كدير فيهم المملحات، كدير فيهم اللي بغيتي. ها هما اختي باقيين نقيين، ها شتيهم، ها هما اختي جوج، هادو بغات تبيعهم ب100 درهم، 50 درهم الواحد. وهاد المبخره راه كنت لحتها، قالت لي مولاتها 150، حيدات فيها دابا 20 درهم. ها هي راه باقا نقية، ها هي اختي، ها هي اللي بغاتها، ها هي اختي مرحبا. ها هي كانت لحتها لها ب 150 درهم، قالت لي دابا راه 130 درهم اللي بغاتها. ها هي ال design ديالها، ها هي عندها هاد العريشات، ها هما راه باقا نقية، هي مستعملة ولكن باقا نقية، باقا تخدم. ها هي اللي بغى يعود يخدمها للبخور الا عنده الناس ولا. ها هي اختي، وهادو الطبيصلات باقيين نقيين. ها والمعلومات اختي ها هما، الله يرحم لك الوالدين. ها هما اختي جوج طبيصلات ديال الحلوة 100 درهم، 50 درهم الواحد، ومبخره 130، راكت لحاب 150، ونقصت منها مولاتها 20 درهم. ها هي اختي الهاتف 06 12 98 62 77 الدار البيضاء، اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. ها هما اختي شي حاجة راه نقية، ما كاينه لا شقه لا هرسه لا والو. ها يلا اختي السلام عليكم، شكرا، الله يجازيك بخير. السلام عليكم اختي مولات القناة، حط لي اختي هاد الزغيبيات باغا نبيعهم ديال بيت النعاس، 3 اختي، الصغار فيهم 60 على 140، واللي كبيرة شوية فيها 80 على 180. ها هما اختي مازال اختي ما مصبنينش، عيدتهم ما جاونيش في القياس وحيدتهم. وهذه اختي ديال les crêpes، ها هي ديال البغرير و les crêpes، ها هي اختي كنطلب فيها 100 درهم. الزرابي كنطلب فيهم 250 درهم. وهاد الطابله اختي ديال الديكورات، ها هي اختي كنطلب فيها 150 درهم. التليفون ديالي اختي 06 64 20 39 42، مدينة برشيد. شكرا اختي. السلام عليكم. عندنا هاد la machine اللي كتصايب الياغورت، راه باقا جديده. ها هي، اللي بغى يصايب شي حاجة صحية في الدار اقتصاديه، باقا جديده. ها هي la marque MG. ها هي نجربها معكم. الكويسات فيهم التوقيت كما كتشوفوا، شتي كدير التوقيت فاش حطيتي الياغورت ديالك. voilà فاش كتحسب السوايع. فيها 4 الكيسان كبار فرديين. اللي بغاها الثمن ديالها 150 درهم، كاينه في الولفه. اللي بغاها يتواصل على 06 35 06 59 50. طلامط رائعين، هانتوما تقولوا باقيين جداد. ها شو ما شاء الله. زوينين هاد الطلامط ما شاء الله، روعه. هما الطلامطات ديما في الوسط، الطلامط راهم باقيين جداد. هانتوما فيهم لاستيك. هاد الظهر ديالهم يمكن لكم تفرشوهم حتى في الظهر، الظهر ديالهم زوين. هاو فوطه فيهم لاستيك، تيلبسوا 2.5 متر، 2 متر. عرفتي ما شاء الله تحلفوا عليهم جداد. 2.5 متر، 2 متر وجوج وخمسة د المخاد كبارين، راهما ديال 70 وانما كبار مبهجين، وجوج مساند بحال هكا. هي المجموع ما بين المساند والمخاد 7. الميطاج 2.5 متر، كتلبس الفراش ديال 2.5، 2.5، عفوا 2.5 متر، جوج. يعني تلميطه 2.5 متر وتلميطه جوج، 5 د المخدات كبار مبهجين ومعاهم 2 مساند. هي المجموع ما بين المخاد والمساند 7. هادو الثمن ديالهم. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. ما شاء الله تفريشه رائعة، الارسال الى جميع المدن. السلام عليكم اختي، وشكرا على القناة اللي معاونانا بيهم، الله يعاونك ويسهل لك كل ما صعاب. انت اختي عندي هاد l'appareil tapis roulant، حيت فايته حطيتها عندكم في القناة، ودابا بصراحة ما عندي ما نخبي عليك، ما عطاونيش الثمن اللي طالبه. ها انت اختي، ها هي باقا جديدة، خدمتها قلت لك شي 2 مرات بحال هكاك. ها انت ها هي. وكاينه عاوتاني حتى هاد l'appareil حتى هي معاها، هادي طالبه فيها 3700 درهم، واللي غادي يديها من عندي راه حتى يجي يجربها في الدار عاد ديك الساعة يديها. وعندي هاد l'appareil ديال الاكسجين، ها هي شتيها، ها هي راه باقا اختي باقا جديدة، هادي ديال برا، ها انت شتيها، حيت كاين اللي كيستعمل الاكسجين في الدار. ها هو الكتالوج ديالها، ها كلشي باقا جديدة، ها شتيها الماركة، الوراق ديالها. وعند هادي طالبه فيها 800 درهم. وعندي هاد ال micro-ondes حتى هوايا ديال برا، الماركة سامسونج، ها انت شتيها، ها هو اختي هادي ديالو، ها الماركة سامسونج، هذا كنطلب فيه 1200 درهم. ها انت اختي ها التليفون ديالي، ومرحبا باي واحد زعما كاينه بغى يديه، راه ما غادي يديهم تيجربهم عندي في الدار، زعما ما عندي حتى شي مشكل. ها انت اختي هذا ال micro-ondes اللي قلت لك، وهذه l'appareil ديال الاكسجين، وهذه tapis roulant. شكرا اختي الله يحفظك. عندي هاد الكميله ديال AMC، راه كيعرفوا الناس اللي عارفين هاد النوع. AMC هي باقا زوينة، ها هي 3 يطرون. اللي بغاها يتواصل معايا على 06 35 06 59 50. كاينه في الولفه في كازا، الثمن ديالها 350 درهم. اللي بغاها مرحبا. طلامط الخريب الحر الاصيلي، هذا الخريب الحر الاصيلي ما شاء الله، تفريشات عريقة لعشاق البلدي. هانتوما لعشاق البلدي، هذا هو الخريب الحر الاصيلي. راه فيه الوريضه الصغيرة، كيمطات زوينين رائعين. راكم عارفين الخريب الحر كاين غير في القديم، عريق وعنده العشاق ديالو. ها هو الظهر، هذا هو الظهر ديالو، والسمك ديالو راه كيكون غليظ ما شاء الله. نعطيكم العبارات، فيهم لاستيك، حيت فيهم لاستيك ما كنعبر لكمش الوجه، يعني كنعطيكم غير الوجه. نتوما راه فيهم لاستيك، حنا كنعبروا لكم غير هاد من هنا للسداري. الطلميط الطويل هو هذا، فيه 4 متر و60 غير الوجه بلا جناب، يعني 4 متر و60. ها هو الطلميط هو هذا، فيه 4 متر و60. ما كنحسبوش الجناب، كنحسبو غير الفراش اللي غتلبس، يعني راه قياس جوج سدادر كبار. الطلميط الثاني 2 متر و70 غير الوجه، والطلميط الثالث 2 متر. معاهم 13 مخده بالسفيفه البلدية هانتوما، وحده كبيرة يعني هكا مولاتهم، وحده كبيرة ديال العسه كيقولوا لها العسه. هادو يمكن لكم تخرجوا منها حتى 3 د الخديات، هنا كبيرة د المتر. هانتوما شوفوا قداش هادو د العسه. كاين اللي كتقول لك شنو هي العسه، هادو اللي عندهم ما شاء الله نتوما هما للخير، كيكونوا مثلا شي فيلات كبار رياض ولا شي حاجة هكا كيتنداروا في الجناب، هادو كيقولوا لهم العسه. كاينه وحده كبيرة يمكن لكم تقسموها وديروا بها تخرجوا منها جوج مخدات، واخا غير مطرقين بالماكينه. انا غير هما جوج، الا تقسموا في جوج. هانتوما هذا الخريب الحر الاصيلي، قلنا 4 متر و60 غير الوجه، 2 متر و70، 2 متر، 13 مخده، ووحده كبيرة ديال العسه د المتر. هانتوما قداش، شوفوا قداش. هانتوما هادي د العسه، شوفوا قداش. وهادو راه 70 مبهجين كبار. بالنسبة لواحد المخيدات، كاينين واحد 3 د المخيدات، هادوك غنزيدهم لكم، هي المجموع 16. هادو ما حسبتهمش، انا كنقول لكم ونعاود، حيت هادو فيهم هاد البلايص ممسوحين. الفاقة ديال الخديه هنا فيهم ممسوحين، لان راكم عارفين هادشي قديم اصيل عارق. واخا هادو فيهم المسحات، وانما ما فيهمش بزاف، هانتوما ما باينينش بحال جايين. هادو ما حسبتهم لكمش، ما بغيتش نقول لكم 16، غير 13 الخديه. هادو غنزيدهم لكم، اللي بغات نزيدهم لها، اللي ما بغات صافي ما نزيدهم لهاش. 3 د الخديات، يعني هاد 3 اللي بغات نزيدهم لها نزيدهم لها. كنطات رائعين، اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. السلام عليكم الاخوات، كي دايرين بخير؟ انا عندي هاد الزربيه تركيه، راه باقا نقية بزاف، والله شاهد علي انني فرشتها غير واحد المدة قصيرة. بحكم عندي الحساسية والضيقه ومنعت عليا الطبيبة. هادشي الزرابي المانط وكلشي راك عارفين كاع اللي عنده الضيقه وحساسيه راه غيكون دايز من هاد التجربة. المهم انا عندي هاد الزربيه راه نقية فرشه واحد المدة قصيرة وليت جمعتها، وعندها معاها حتى زربيه ديالها صغيرة، راها العبار 2.5 على 2.5، وراه فعلا ديال تركيا. ال qualité ديك الاولين راه هي مطبوعة فيها، هي ديال ازمير، وها العبار ديالها راه مطبوع فيها 2.5 على 2.5. الحوف ديال طرز الغرزه، هادو الحوف ديال طرز الغرزه الحرة. شو ما شاء الله راكم عارفين الناس كيفهموا في طرز الغرزه الحرة. هادو الحوف ديال طرز الغرزه الحرة، هادو قرونا مغلوق، راه ماشي مغلوق على الصورة، راه داكن بزاف مغلوق، عرفتي فيهم واحد اللون يا سلام. شو ما شاء الله الحوف كبار، هانتوما حنا غير طاويينهم. شو اللحاف قداش، هانتوما الحوف كبار. هاد الظهر ديالهم وراه اللي قلت لكم اللون ديالو مغلوق، هذا راه طرز الغرزه الاصلي الاصيلي هذا. شوف كي داير، راكم كتعرفوا طرز الغرزه الحر تحت طالب المتتبعات، راه تقريبا دي شي عام هادي ما طحت فيهم. هانتوما كترجعوا للفيديوهات التوالا راه ما كاينينش قلال. نعطيكم العبارات، كاين 4 متر ونص الحاف طويل، 4.5، الحاف الثاني 3 متر ونص، الحاف الثالث كاين 1.80 متر، والحاف الرابع 1.5 متر. اللي بغاهم 0641 67 33 95. الارسال الى جميع المدن. قلتلكم راه اللون مغلوق، يعني راه طرز الغرزه اللون ديالو قرونه مغلوق تيحمق، مغلوق يعني مغلوق على التصويره، داكن غزال. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير الله يخليكم. عندي هذا الموكيط فيه 5 متر في الطول على 2 في العرض، جاني شوية ناقص على البيت، هو راه ما فيه حتى شي défaut، جيو شوفوا بعينيكم. الطالبة فيه 16,000 ريال وقابل للتفاوض. اللي بغاة يتصل بيا في هاد النمرة 06 89 51 68 53 البرنوصي. اللي بغاة مرحبا بيه، 1100 مرحبا. السلام عليكم. هادو طلامت البهجة الحرة الاصيليه، هادي راه البهجة الحرة الاصيليه. البهجة الحرة كتعرفوها بالظهر غليظة، ها البهجة الحرة هذا هو الظهر ديالها. نعطيكم العبارات، هذه دوره ديال الصالون معتبر، كاينه 3 متر و10 زائد متر، يعني مالين الطلامط مولاتهم راه زايدة فيهم متر باش مكملة 4 متر. يعني بغيتو تزولوها زولوها، انا كنعطيكم دابا غير يعني الزيادة ما حاسباهاش، انا قلت لكم 3 متر و10 وفيها واحد الزيادة ديال متر، يمكن لكم تخليوها كمالة 4، يمكن لكم تحيدوها، لكم كامل النظر. انا كنعطيكم طلامط سالمين فقط. الطلميط الثاني 3 متر مطلوقه، الطلميط الثالث 3 متر حتى هي مطلوقه، الطلميط الرابع 2 متر و60، الطلميط الخامس 2 متر و30. نعاود لكم العبارات، كاينه 3 متر و10 زائد متر الزيادة هي 4 متر مطلوقه، كاينه 3 متر مطلوقه و3 متر وحده اخرى مطلوقه، وكاينه 2 متر و60، وكاينه 2 متر و30 من الطرف للطرف، فيهم لا لاستيك لا والو مطلوقين. معاهم 20 مخده السفيفه البلدية ديال الصقلي مرمد الكوزه، هادو هما الخدادي 20 مخده، وكاينين 8 د المساند د العسه، د العسه ماشي الكبار د المتر، هادو العسه ديال 70، هاما د العسه. كاين المساند طرز الغرزه، وكاين المخاد، يعني المجموع 8 د المساند و20 خديه، هي 28 ما بين المساند والخدادي. يعني 4 ديال البهجة د العسه بالسفيفه البلدية، و4 ديال طرز الغرزه هي 28 مخده، هي المجموع 28 ما بين الخدادي والمساند. ديما عروض ديال الاصالة المغربية، يعني هذه راه الحرة الاصيليه، راه قليله كتكون غالبا غير في المستعمل، واللي بغى البهجة الجديدة راه موجودة. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا. السلام عليكم، كي دايرة اختي؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ الله يخليك. عندي اختي هاد ال relax بغيت نحطو عندك، انت كما كتشوفي. هاد راه بالكرتونه ديالو اختي باقي ما تحلش. هادشي نوريك ال qualité ديالو كي دايرة، شتي في ال rose باقي ما محلول. طلمت التاج محل ما شاء الله، تفريشه رائعة. هانتوما معاها المبره الباتشوا، الشق البلدي، تفريشه رائعة، جديد ماشي مستعمل. هاد العروض راه كاين جديد وكاين المستعمل، هادو جديد طلامط مفصلين والخدادي مخيطين وفيهم لاستيك. كاين 5 السدادر، الناس اللي كيوصيوني على الصالونات ديال 5 السدادر، كاينين 5 ديال الطلامط، 5 مفرقين فيهم لاستيك مخيطين ناضين، ومعاهم 12 مخده ديال 70، معاهم 12 مخده ديال 70. بالنسبة اللي بغى يزيد les cale-dos يزيدهم من ال simple، يمكن لكم ديروا غير مبره simple، وديروا اللي كاين اللي بغيتو تزوقوا ديروا ما بين الخديه والخديه مبره simple، داكشي يعني يمكن لكم ديكوروهم كما بغيتو. قلنا 5 ديال الطلامط ديال 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر، يعني كل وحده مفصلة مخيطه فيها لاستيك ديالها، ومعاهم 12 المخاد، قياس الصالون ديال 5 السدادر. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. هذا التاج محل الحر، اللي بغاهم. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. شكرا لصاحبة القناة على المجهود اللي كدير معانا، الله يكثر خيرها الله يوفقها. كنتمنى صاحبة القناة تحط لي هاد congélateur عندك الى كتاب ان شاء الله. ها هي باقا جديدة ما استعملتهاش، خديناها على حساب واحد القهوة عندي وما استعملناش، عندي واحدة اخرى واستعملنا الاخرى هذه ما تستعملاتش، بقات غير منزله. عندي الاخرى ها هي حداها، شتي ها هي، وما استعملناش هذه، بقات غير منزله هنايا. انا غادي نحلها من الداخل، اللي خداها راه غياخدها جديدة، راه ماشي بحال ما عمرها تستعملها اصلا، عاد مخوضه جديدة. ها هي باقا جديدة الحمد لله، ها هي باقا جديدة الحمد لله، اما راه ما تستعملات، باقا جديدة، واللي جا غادي يشوف بعينيه. ها هي باقا جديدة ما شاء الله، واللي بغاها ثمن 2800 درهم، المدينة الرباط. الهاتف ديالي 06 61 52 59 44، ومرحبا بالجميع. هاد الطليمطات هادو مستعملين في حاله جيدة، la chenille بالسقلي بالفوطه، هانتوما la chenille بالفوطه وفيها كلها سقلي، راه ما شاء الله. فاش كتشعلوا الضو كتعطي واحد الديكور غزال، كتعطي واحد الديكور زوين. الناس اللي كيوصيوني على الصالونات، شو ما شاء الله الالوان رائعين، فيهم ال orange مغلوق وال orange مفتوح. هاد ال orange هذا بحال ال marron قرفي، هادو اللي في الدويورات ما شاء الله، تفريشه كبيرة، طلمط فيهم لاستيك، الطلميط الطويل تيلبس 4 متر و30 غير الوجه، يعني ما كنحسبوش الجناب فاش كيكون لاستيك. والطلميط الثاني تيلبس 2 متر يعني بلا جناب، وكاين جوج الميطات 2 متر و30 في 2 متر فيهم القب. يعني فاش كيكون القب بحال هكا، فاش كيكون القب هانتوما لاحظوا كيمكن لكم تفتحوا الطلميط، يعني راه فيهم اكثر من هاد 2 متر و30، يعني نقولوا حنا فيهم شي 2 متر والزيادة، يعني اكثر من 30. واللي فيها 2 متر راه هما ليها يعني فيها 2 متر و10، يعني زايدين لها واحد 20 سنتيم، يعني هي كمالت 2 متر و10، زايدين لها واحد الزيادة. بالنسبة للخدادي الطلامطي راه يمكن لكم تلمطوهم في هذا الوجه، ويمكن لكم تلمطوهم في الظهر، يعني الناس اللي كيبغيو يبدلوا. بالنسبة للتلميط يعني الطلامط ديال المستعمل دائما تنقول لل client ديالي سواء اشتراو من عندي ولا من عند، يعني في اي بلاصة مشيتو تشريو المستعمل، ديما يكونوا الالوان ديال التلميط في الوسط متناسقين، لان الطلامط فاش كيكونوا مدوزين وقت طويل راه كيكونوا ممسوحين في الوسط بال glace، كيكونوا ممسوحين بال glace. ها نتوما لاحظوا خص يكون كي الوجه، يعني كي الوسط كي الجناب. انا كنعطيكم ديما هاد الشكل، ها نتوما من البعيد باش تشوفوا واش الالوان متناسقه ولا لا. واللوينات زوينة رائعين، ودي فيهم ديك ال brillant، ديك ال brillant غزال، ديك ال brillant. واخا دابا انا كنصور لكم ما عاطيش كيما مباشرة، روعه. قلنا 4 متر و30 غير الوجه بلاستيك، يعني ما كنحسبوش الجناب بلاستيك. كيلبسوا الفراش ديال 4 متر و30، كاينه 2 متر كتلبس، وكاينه 2 متر و30 و2 متر وحده اخرى، هادو فيهم القب، يعني يمكن لكم تفتحوهم يعطيكم، يعني غير تزاد لهم واحد شوية الا بغيتو تطلقوهم. معاهم 13 14 مخده، 13 مخده ديال 70، ومعاهم 4 د المساند مدورين. بالنسبة للمساند حنا غير معمرين وحده في واحد البونجه، خصكم تشريو لهم ال éponge ديال 22 غير باش كتشوفوا الشكل ديالهم كي كيجيو. ها نتوما فيهم السفيفه حتى هما هنا، اما ديروا لهم هكا ولا ديروا هكا في الجناب، لان غالبا ها نتوما هكا، اما ديروهم هكا بالسفيفه ولا ديروا لهم هكا اللي حبيتو، ليكم كامل النظر. اللي بغاو 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. شكرا لصاحبة القناة على هذا المجهود اللي كدير معانا، الله يكثر خيرها، قناة مفيدة الصراحة. كنتمنى صاحبة القناة الله يكثر خيرك، الله يوفقك، تحطي لي هذا الصالون عندك الا كان ممكن، بغيت نبيعو. ها هو غنصورو لك تشوفوه ان شاء الله. ها هو باقي مزيان الحمد لله، في حاله جيدة، باقي مزيان. طلامط راه جداد، حتى الطلامط ديالو بهاد 3 الفرماجات هادو، هاد 3 الفرماجات كل سداري فيه فرماجه. ها هو ها هو ها هو ها هو الحمد لله باقي مزيان، دايرة ليه ثمن مناسب، كلشي راه بالطبالي والحوفه والمخاد. ها هو، واللي بغاة مرحبا. الثمن 4500 درهم، المدينة الرباط. التليفون ديالي 06 61 52 59 44. وشكرا لصاحبة القناة مرة أخرى، الله يوفقها، واللي بغى شي حاجة مرحبا، اللي بغاة مرحبا. طلمت البهجة بطرز الغرزة، طلمت البهجة ديال طرز الغرزة. هانتوما تفريشه تتحمق، وصالون كبير، يعني قياس صالون كبير، فيهم لاستيك، تيلبسوا 4 متر 4 متر 2.5 غير الوجه و2.5 غير الوجه. قلنا 4 متر 4 متر. 2.5 الوجه و2.5 في الوجه، يعني خص يكون الفراش فيه 2.5. و20 مخده، مخد كبار ديال 70. انتما السفيفه تفريشه كبيرة. هذه البهجة بطرس الغرزه راه فيها المشموم، يعني بالنسبة للطليمطات المشموم ديال طرز الغرزه. تفريشه تتحمق. اللي بغاهم 0641 67 33 95. الارسال الى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا. الناس اللي كيشوفوا القناة ديالي لاول مرة، الى عجبكم المحتوى ما تنساوش تخليوا لايك الفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. تبارك الله عليكم. السلام عليكم. عندنا هاد الماكينة ديال ال glace ديال الدار. اللي بغى يصاوب ال glace بالطريقة ديال ال glace الزنقة في هاد الاله راه كيجي تماما بحال ال glace ديال الزنقة. هذه اله منزلية، صنع منزلي ديال ال glace. كتقدروا ديروا deux parfums بحال دابا، وكتخدموا ب les fruits، ديروا des sorbets، يعني طحنوا les fruits مع الحليب او مع الليمون وكتحطوهم ليها هنايا وهي كتباطيهم. هاد الكويسات كيتخشاو في الفريغو حتى كيبردوا، وعاد كتحطوها هنايا. هي باقا بالكتاب ديالها بكلشي، ها هو. donc ها هو الكتيب ديالها. الثمن ديالها 200 درهم، الثمن ديالها 200 درهم. انا نجربها معكم. هذه هي الخدمة ديالها، كتكبوا لها من هنايا le produit وهي كتبقى خدامه حتى كتصنع لكم la glace. glace صحي ونقي ديال الدار للوليدات. اللي بغاها راه كاينه في كازا، يتصل بينا. انا هذا الرقم اللي affiché هنايا عندكم، ومرحبا. لعشاق البلدي، البهجة الحرة الاصيليه باللحوف، البهجة الحرة الاصيليه البيضاء معروفة. البيضاء الاصيليه الحرة نص منكب، فيها نص منكب. ها هي البهجة الحرة الاصيليه فيها نص منكب. لعشاق البلدي الاصيلي، شوف ما شاء الله معها اللحوف. ديما البهجة الحرة البيضاء كيكونوا معها اللحوف. هانتوما اللحوف معاهم البهجة الزرقاء البيضاء الزرقاء بهاد الطريقة، جايين بالضامات معروف. وين ما التلميط يعني كيجي السداري في الحرف ديالو. البهجة الحرة كيكونوا السدادر كيجيو مبهجين. حنا دابا ما معمرين لا خدادي لا والو، فقط كنوريوكم الشونتيو. هانتوما هما مخاد كبار د العسه، مخاد الكبار معروفين كيكونوا في المقادم فيهم متر، كيكونوا ديما في جنب السداري تيكون فيهم متر. هادوما المخاد د العسه، شو تبارك الله قداش كيكونوا المخاد د العسه، تديروا تحت منهم طرز الغرزه. هانتوما المخدات الاخرين واللحوف. خلاص كيكون السداري اللحاف فوق السداري، وتيكون تفريش هاد البهجة كتكون في الجنب، وفوق منهم اللحوف والمخاد. نعطيكم العبارات. كاينه 5 متر مطلوقه، يعني التلميط، وكاينه 5 متر، وكاينه 4 متر من الطرف للطرف. قياس الطلامط معاهم 14 مخده. هانتوما بالسفيفه البلدية السقلي. هذه هي البهجة الحرة الاصيليه العريقه. انا كنقرب لكم باش تشوفوها مزيان. قلنا 14 مخده هادو، ومعاهم كبار د العسه، مخد الكبار د العسه. تفريشه هماويه. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، والارسال الى جميع المدن. السلام عليكم. عندي هاد الكوكوط فيها 7 يطرو، ها هي راه ما بها حتى حاجة، راه غير هنايا الشقة. ها هي cocotte inox الاولين، هادو كوكوطات الاولين SEP، la marque SEP. ها هي راه مطبوعة حتى في ال poignée ديالها بالصفاره d'origine ديالها، كاينه في كازا في الولفه. اللي بغاها يتواصل معنا على 06 35 06 59 50. كوكوط في حاله جيدة، اليدين ديالها d'origine، كلشي ديالها باقي d'origine. الثمن ديالها 400 درهم. هذه عروض شيقة، عروض ديال الطلامط، كاين الجديد وكاين المستعمل ما شاء الله. ديما كنتحفكم في القناة. ان شاء الله تشكيله ديال الطلامط. هادو عروض ديال المبره المحفره، 4 د الالوان بالمخاد ديال 90. اصلا الورده ديال هاد المبره المحفره شي حاجة مضخمه، طلامط rouleau ما مفصلينش وخدادي مخيطين. كاينه 15 متر وكاينه 14 مخده كبار ديال 90، 15 متر rouleau و14 مخده كبار ديال 90. هذا كاين يعني هاد اللون هذا الموطارد، وكاين اللون ال turquoise، خضر turquoise بحال شيبي، بحال اللي ماشي خضر، المهم تيقولوا له الشيبي ال turquoise هو هذا، معاه ال marron. وتشكيله الطلامط غادي دابا راه كاين واحد ال solde خطير في هاد الطلامط، غير اللي ما بغاش يفرش همزه بالي قبل ما يسالي. وكاين واحد اللون، وكاين الكرونه، كاين الكرونه وكاين ال marron، يعني الطلميط كله marron، فيه الزواقه في ال marron، غالب عليها ال marron. المهم هادو turquoise، وكاين الموطارد هو اللي على اليمين، وين ال marron اللي فيه ال marron والكحل تيحمق، حتى اللي فيه ال marron والكحل انا غنوريه لكم دابا هانتوما. هو هذا اللون ديالو تيحمق، شو ما شاء الله تيحمق. هو في الاصل راه الكحل، الورده في الكحل، الكحل وال marron. قلنا كاين ال turquoise، كاين le bordeaux، حتى الكرونه ديالو تيحمق. شوفوا هذا اللون غزال. ديما الطلميطه، الزواقه الطلميطه راكم شفتوها هي هادي. وها هو الكرونه، الكرونه محبوب الجماهير. يعني 4 د الالوان. هاد العروض 15 متر و14 مخده كبار ديال 90 ما شاء الله. غير اللي ما بغاش يفرش اختاروا اللون اللي بغيتو. بالي قبل ما يسال، يعني بقاو لنا غير هاد 4 ديال الدورات حطينا فيهم ال solde، وال solde خطير، غير اللي ما بغاش يفرش. هادو الثمن ديالهم 1950 درهم فقط، 39000 ريال. قياس الصالون كبير والخدادي كبار مبهجين، 4 د الالوان. قلنا اللي فيه ال moutarde وال moutarde، وكاين ال turquoise الشيبي turquoise، وكاين يعني الكرونه le bordeaux، وكاين الكحل، فيهم الورده في الكحل. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن.